طبختنا لليوم بامية. هاي حطيت معلقة زبدة بلدية، وهاي ذابت الزبدة، طبعا زبدة حيوانية. بحط البامية بقلبها في الزبدة. طبعا لونها بصير يجنن. بعد ما صار لون البامية بجنن اخضر على ذهبي، بحط عليها شوربة اللحمة. حطيت عليها شوربة اللحمة، وهلا بدي انزل عليها اللحمة البلدية طبعا، وبتركها هلا بغطيها لحد ما تبلش البامية تستوي. بعدين بعملها خلطة البندورة. طبعا أنا بحب تكون البندورة طازة، بحط لها بندورة طازة ومعلقة صغيرة معجون بندورة. بعد ما عصرت البندورة وحطيت معجون البندورة والثوم وعصرته منيح منيح، بدي أديره على الطبخ. بحركه شوي وبصبر لحد ما أشوف كفاية ولا لا. وهيك صارت بامتنا جاهزة، بتشهي القلب. دنيا صيام كان ذقتها.